دعاة شر اللي كرهوا الجزائر، كل كانوا بكلمة واحدة، الجزائر دوك تنفجر من أجل السكن. الانفجار على وشك، انفجرت عندهم، ما انفجرتش عندنا حنايا، لأن احنا مشاكلنا ناخذها بعين الاعتبار، je ne mets pas la poussière sous le tapis. فيه مشكل نحلو، ونحلو بالامكانيات نتاعي. ناس اخرين يقول لك الجزائر دوك تنفجر من البطاله، درنا المنحة نتاع البطاله، انفجرت عندهم ما انفجرتش عندي. وهلم جر من تنبؤات سيئه على الجزائر. انا الشيء اللي نطلبه فقط ان الجزائريين يشوفوا بلادهم كأم حنون، ما يشاركوش في الامور اللي تضرهم وتضر بلادهم. سيادة الرئيس.